مرحبا، سلام المسيح. أنا رجعت لكم بفيديو. بهيدا الفيديو بدي أحكي عن تعطيل خدمة ال auto play للفيديو بالفيسبوك. يعني من بعد ما نكون نزلنا الفيسبوك application على الموبايل تبعنا او فتحنا على اللابتوب او على الكمبيوتر الفيسبوك، بنلاقي انه اذا حدا رفع فيديو على الفيسبوك بصير يمشي لحاله ويستهلك واي فاي ويستهلك 3G او يستهلك data. طيب كيف فينا نوقف هيدي خدمة ال auto loading اذا بدنا للفيديو بالفيسبوك؟ بنفوت على الفيسبوك، بنفوت على setting، app settings. okay، ننزل لتحت. okay، هون بنلاقي video auto play، نفوت عليها. فينا نقلها WiFi only، بس على الواي فاي يعمل auto play للفيديو، وفينا نعملها off، ما بيمشي الفيديو الا ما نحنا نكبس عليه ويحضرنا الفيديو. هيدا كان كل شي. ميرسي، الرب يبارككم، bye bye.